قصيدة حال الدنيا للشاعر المبدع جواد السعد. بهالدنيا نشوف اشكال والوان، بهالدنيا نشوف اشكال والوان، وطاحونة وقتنا مسودنا الدير، وغراب الحزن يقزل بالاحزان، ظل يحدو سكت صوت العصافير. ليش تشتريه باغلى الاثمان يبيعك بالرخص وبلاية تسعير؟ وليش اللي تصير وياه انسان يدق وياك دقات الخنازير؟ صديقك من يشوفك يوم فرحان يصيب الهم ويفرح كونك تحير، يحكي وياك من كل قلب ولسان، ومن جوا طلع يحفر لك البير. ومن تطيح الرفاقة تصير عدوان، وكلها تصيح حيل وياه بتجير. صديقي المثل حالي كان تعبان، صعد فوق السطوح وشافني صغير، يجري الماي بيدك وانا عطشان، يجري الماي بيدك وانا عطشان، وقطعت الماي عني وقلت ما يصير. ابد ما اقول اللي بهالوقت خوان، لان باعوني بقلة دنانير. ابد ما اقول اللي بهالوقت خوان، لان باعوني بقلة دنانير. صحيح اخوان، لكن صفوا عدوان، اخوته بالقلب دقوا وبسامير. ابد ما اقول اللي بهالوقت خوان، لان باعوني بقلة دنانير. صحيح اخوان، لكن صفوا عدوان، اخوته بالقلب دقوا وبسامير. هذا الوقت ذيب بين خرفان، ينهش ما يخلي صغير وكبير. وهذا الوقت مو وقتك كان لاهل الصدق والشجعان تقدير. هو هذا الوقت مو وقتك كان لاهل الصدق والشجعان تقدير، يخلي النذل فوق الروس تيجان، ويساوي الصقر ويا الزرازير. مو عجبه يضيع اللي يعمل احسان، لان طبع الشهامه بعمر القصير. مو عجبه يضيع اللي يعمل احسان، لان طبع الشهامه بعمر القصير. ومو عجبه الصقر لو طاح خجلان، ودجاج البيت يمسى سما يطير، ودجاج البيت يمسى سما يطير.